لو انت حابب تشارك في اختيار الحلقة القادمة، اختار واحد من 2 articles اللي انت شايفه على الشاشة. أصدرت الحكومة البريطانية تقريرا في موقعها الرسمي Government UK، وهذا التقرير صدر في سنة 2015. يكشف هذا التقرير عن ضحايا الطرق أو الخسائر البشرية، ما يقارب 1732 شخص يموت، 22137 شخص ينجرح بسبب الحوادث المسببة في الطريق. لذلك استخدام تقنية فيهيكولار اد هوك نتورك أو اختصار إلى فانت تساعد في تحسين سلامة النقل بتقليل عدد الحوادث والإصابات. هذه التقنية تستخدم IEEE 802.11b تقنية بواسطة Dedicated Short Range Communication أو اختصار DSRC. تتكون بيئة الفانت من 3 مكونات رئيسية. أول مكون اللي هو Trusted Authority أو اختصار إلى TA. ثاني مكون هو Roadside Unit واختصار إلى RSU. ثالث مكون رئيسي في السيستم اللي هو Onboard Unit واختصار إلى OBU. Trusted Authority أو TA هو المسؤول على توليد سيستم بارامتر من ضمنها Public Key and Private Key، وبعد ذلك يقوم لترست Authority بتوفير هذه العناصر إلى RSU and OBU. يكون موقع الروسايد يونت أو RSU على طول الطريق كجهاز توجيه بين الفيهيكلز، وهو يعتبر جزء مهم في النتورك انفراستراكشر، بينما الأون بورد يونت أو الOBU هو جهاز وايرلس منصب داخل الفيهيكلز. OBU يستخدم لبرودكاست بيكون أو استلامها من OBU آخر أو RSU في السيستم. معناها هناك 2 types of the communication in the VANET. أول communication هو وين الفيهيكل تبعث بيكون إلى vehicle، هذا راح يسموه vehicle to vehicle communication أو اختصارا V2V. بينما الكوميونيكيشن الثاني هو في حال الفيهيكل تبعث بيكون إلى RSU، وهذا ما يسمى vehicle to infrastructure أو باختصار V2I. مثل ما عرفنا قبل قليل لكل فيهيكل لها OBU. هذا الOBU يمكن فيهيكل من إرسال واستقبال البيكون أو ما تسمى ب Safety and Traffic Related Message، حيث تحتوي هذه البيكون على اللوكيشن، الفيلوسيتي، heading and traffic event، وأكثر من 3 مرات في السكند ترسلها عبر communication range محدد. ونظرا لطبيعة الإرسال في البيئة الفانت إنها Open Access Environment، داخل Communication Range توجد Legal Node و Unlegal Node، وهذه Unlegal Node هي تقوم بإرسال الفورك مسج أو فيك مسج داخل السيستم. فلهذا السكيورتي اند برايفسي ريكوايرمنت هو التشالنج الموجود في السيستم اللي يجب ان ناخذ بعين الاعتبار قبل ان نعمل ريليزنج او ديبلوي للسيستم. ليش؟ لكي نتجنب من وجود الاتاكر، وكذلك فورك مسج، ومن ناحيه البرايفسي انه نامن خصوصيه السائق in term of identity and location. مؤلفين هذه الارتيكل قبل لا يحلون الجنرال بروبلم ذهبوا الى الجوجل سكولر، كتبوا specific query حتى تظهر الدراسات السابقة أو ما تسمى بالexisting work. وكمل هائل من هذه الارتيكلز في الجوجل سكولر. قام مؤلفين هذه الارتيكل بتصنيفهم إلى 2 groups. أول جروب اللي هم سموهم بالبابليك كي انفراستراكشر أو اختصار إلى الBKI، بينما الجروب الثاني هو Identity Based Scheme اختصار إلى ID. جميع المشاكل الموجودة في الجروب الوان أو البابليك كي انفراستراكشر Based Scheme تم حلها باستخدام Identity Based Scheme اللي هو الجروب الثاني.
فلهذا مؤلفين هذه الارتيكل قاموا بالدراسة داخل Identity Based Scheme، وقاموا بتقسيم هذا الجروب إلى 3 مجموعات، وكل مجموعة هي تحتوي على specific problem. أول جروب كان يستخدم بالlinear pairing operation، بينما الجروب الثاني فtheir scheme يعاني من revocation requirement ما حققوا هذه الفيتشر، وكذلك يعانون من insider attack. بينما المجموعة الثالثة فيتم توثيق البيكون باعتماد على الRSA. ولحل 3 limitation in the existing identity scheme قرروا مؤلفين هذه الارتكل بالقراءة أكثر والاطلاع أكثر، وكذلك قاموا بالمشاركة مع السوبرفايزر مع الباحثين الآخرين. بعد ذلك قام الباحث بالجلوس لوحده والتفكير المستمر حتى يصل إلى حل للمشكلة. وبعد ما شرب فنجان قهوة اكتشف الحل وسماها Robot Scheme for Conditional Anonymity with Integrity and Authentication Invalid. يحتوي هذا المخطط أو الروبوت سكيم على 6 phases. هذه الفيسز Initialization phase, Vehicle Registration, Vehicle Joining, Renew Signature, Broadcast and Verification, وfinally Vehicle Revocation phase. في هذه الفيز قام المؤلفين باستخدام الليبتيك كيرف كريبتوغرافي أو اختصار إلى ال ECC بدل ما استخدم البلينير بير اوبريشن، وبهالحالة حل المشكلة الأولى. وبالإضافة لذلك كل فيهيكل تعمل ساين للبيكون باستخدام السيجنتشر اللي مستلمت من الRSU، وبهالحالة قام بحل المشكلة الثانية المتعلقة بالجروب الثاني. ومن ناحية تحقيق المسج الآن كل فيكل تقوم بالتحقق من المسج، وبهالحالة حل المشكلة الثالثة بالجروب الثالث. والسؤال هنا شلون يقدر الباحث يثبت صحة عمله والتحقق من عنده؟ فلهذا الباحث استخدم 4 طرق تحليل المخطط. أول شغلة استخدم security proof، حيث استطاع الباحث أن يبرهن جميع المعادلات اللي استخدمت داخل المخطط. الشغلة الثانية اللي استخدمها لتحقيق عمله اللي هي باستخدام Random Oracle Model، حيث تعتمد هذه الفكرة على عمل الجيمينج، حيث يكون هناك 2 players ويكون الاتاكر من جهة الطرف الايسر، السكيم تكون هي من جهة اليمنى. في هذا استخدام الراندوم اوراكل موديل نشاهد منو راح يفوز في هذا الجيم، وهنا اثبت الباحث ان بروبوز سكيم هي اللي فازت. ثالث شغلة اللي استخدمها الباحث هو استخدام security analysis، حيث اثبت انه جميع السكيورتي and privacy requirement محققة داخل السكيم اللي هي message integrity and authentication, privacy preservation, traceability and revocation. وبالاضافة الى ذلك انه الاتاكر اخذ بعين الاعتبار والمخطط اصبح يقاوم الهجمات من قبل الاتاكر من ضمنها impersonation, modification, replay and man in the middle attack. آخر شغلة اللي قام فيها الباحث اللي يثبت صحة عمله هو باستخدام الكومباريزن with existing scheme، حيث استخدم هذا الجدول ليثبت صحة عمله بحل المشكلة الموجودة في existing identity scheme. مثل ما نلاحظ 3 جروبس وكل جروب يحتوي على المشكلة المتعلقة فيه. الآن تجنب أن يستخدم المشاكل وهو مخططة لا توجد فيه مشكلة مقارنة بالexisting scheme. وآخر تاسك قاموا بها مؤلفين هذه الارتيكل هي تقييم أداء عمل مخططهم ومقارنته بexisting identity scheme. هذه المقارنة بنت in term of computation cost and communication cost. وهنا يقصدون المؤلفين بالcomputation cost معناها الوقت المستغرق لتنفيذ العمليات. فمثل ما نلاحظ في هذه الصورة الجزء الأول اللي هي جهة assigning message، الجزء الثاني اللي هو single verification message، حيث نلاحظ انه البروبوز سكيم حصلت على 0.4 ملي سكند مقارنة ب existing scheme. من ناحية السنجل verification
فقد حصلوا على 0.8 مقارنة بالexisting scheme. من ناحية الباتش فيريفيكيشن بمعنى انه مخططهم يقوم بتحقق من مجموعة من المسجات في وقت واحد، وهنا نلاحظ مخططهم المؤلفين عدد المسجات اللي يمكن نعمل فيها تحقق في وقت جدا قصير مقارنة بالexisting work. وهنا بقى عندنا الكوميونيكيشن كوست ونقصد فيه هو حجم المسج، ونلاحظ مخططهم حصلوا على 108 بايتس مقارنة بالexisting scheme. أتمنى تكونوا استمتعتوا في هذه الحلقة. لو عجبتكم الحلقة لا تنسوا أن تعملوا لايك وشير للفيديو ليساعد جدا في نشر المحتوى لأكبر عدد من الباحثين. وفي نفس الوقت لو أنتم حابين تشوفون فيديوهات القادمة بملخص ارتيكل جديد لا تنسوا أن تعملوا سبسكرايب وتشغل الجرس، لأن ذلك يساعدكم في أن تشوفوا الفيديوهات القادمة أول ما تنزل. أشوفكم في الحلقة القادمة.